الافاتار كيوشي ما ظهرتش كتير في انج وكورا، لكن كان ليها دور مهم برضه في ان هي قدمت النصيحه لانج، وكانت ساعدت كورا لما نسيت الذاكره بتاعتها. قبل ما نبدا ونقول اي حاجه لازم نعرف هي مين اصلا الافاتار كيوشي. لما كان انج في مملكه باسنج سي وكان بيستعرض كده وكان لابس لبس الافاتار كيوشي، راحت روح الافاتار كيوشي دخلت جوه جسم انج، وبدات الافاتار كيوشي تحكي قصتها. الزمن اللي كانت عايشه فيه الافاتار كيوشي كان في واحد اسمه تشين الفاتح. الراجل ده كان طاغيه وكان عمال يحتل كل القارات اللي قدامه لحد ما وصل عند الجزيره اللي كانت عايشه فيها كيوشي حذرته ان هو ما يقربش من الجزيره اللي هي عايشه فيها، لكن تشين الفاتح ما سمعش كلامها وكان عايز برضه يحتل الجزيره بتاعتها. فقامت الافاتار مستغله قوتها وراحت عملت قوه كبيره قوي جدا، فصلت بيها الجزيره بتاعتها او فصلت الارض اللي هي عايشه فيها، وانشات جزيره كيوشي عشان تعرف تحمي شعبها. لكن الافاتار كيوشي ما ظهرتش كتير قوي في انج ولا كورا، بس برضه هنقول اللقطات اللي هي ظهرت فيها وكان ايه مدى تاثيرها على انج وكورا. اول مره انج يروح فيها مملكه باسنج سي كان قابل قائد هناك، وكان المفروض هو يدربه ازاي يدخل في حاله الافاتار. ولما الراجل ده خد كاتورا وحبسها تحت، راح انج اتعصب ودخل في حاله الافاتار وفقد السيطره عن نفسه. ساعتها جاله روكو في عالم الارواح وخده وفهمه يعني ايه اصلا حاله الافاتار دي. يقول له ان حاله الافاتار دي حاله دفاعيه رمزيه بتظهر لما يكون الافاتار في خطر، روحه الافاتار نفسه بتحميه. بعد كده نروح بقى عند كورا لما كانت بتعرف تتحكم في الارض والنار والماء، ساعتها كانت بتحارب امون، وامون سحب منها قدرتها، وكانت لسه هي ما بتعرفش تتحكم في الهواء، فعرفت تتحكم فيه وعرفت ان هي تكسب امون. ساعتها كانت كورا قاعده متضايقه ومحبطه. بعد كده جالها تنزل من عالم الارواح وقال لها اخيرا يا كورا عرفت ان انت تشوفي كل الافاتار اللي قبليكي. وكان ساعتها ظهرت الافاتار كيوشي من ضمن الافاتار اللي كانوا موجودين. بعد كده نروح تاني لانج لما كان بيحارب قائد عشيره النار اللي هو اوزي، وكان قائد عشيره النار عمال يضربه مع كل ضربه قويه الافاتار عمال ياخدها، عمال يشوف كل الافاتار اللي قبليه اكنهم بيدوا له رساله وبيحاولوا يدخلوه في حاله الافاتار، وكانت طبعا كيوشي منهم. بعد كده نروح عند كورا لما كانت كورا في الموسم الثاني بتحارب الافاتار الظلام اللي هو كان فاتو ساعتها، واللي كان اونالاك بيتحكم فيه. كان اونالاك طلع روح رافا من جوه كورا وعمال يضربها جامد، ومع كل ضربه عمال يضربها لها كورا اكنها بتشوف كل الافاتار اللي قبليها بيموتوا، فشافت انج هو بيموت، بعد كده كيوشي، بعد كده شافت الافاتار روكو هو بيموت. بعد كده نروح برضو لكورا لما كانت كورا فقدت الذاكره بتاعتها وما كانتش عارفه هي مين، ظهر لها كل الافاتار اللي كانوا قبليها، وكل افاتار اداها زي حكمه او جمله معينه تساعدها ان هي ازاي تفتكر هي مين اصلا وتعرف مهمتها هي المفروض تعمل ايه. كان طبعا من ضمن الافاتار كانت الافاتار كيوشي، ودت لها حكمه كده، قالت لها انت لازم ترجعي للماضي وتعرفي ازاي اول افاتار عرف ينشل الافاتار وعرف يتحد مع رافا، ولو ما افتكرتيش انت مين ولازم تحمي عصرنا قبل ما عصرنا ينتهي. بعد كده نرجع تاني لانج لما كان انج قاعد في المستنقع وكان بيحاول يتصل مع كل الافاتار اللي قبليه عشان هو مش عارف يتصرف ازاي في المشكله اللي هو فيها. راحت بعد كده ظهرت له الافاتار كيوشي وقالت له انه في عصرها كانت شين بيهدد العصر بتاعها والسلام، لكن كيوشي عرفت ان هي تمنعه. كيوشي بتقول لانج ان هي هتعمل اي حاجه عشان كانت توقف تشين ان هو ما يعملش كده، وتحاول ان هي تحافظ على السلام في العالم باي طريقه. وبعد ما عرفت ان هي تنتصر على تشين فضل العالم في حقبه من السلام عظيمه جدا، لكن انج مستغرب بيقول لها انت عرفتي توقفيه لكن انت ما قتلتهوش. كيوشي بتقول لانج بتقول له هي كانت هتعمل اي حاجه عشان توقف تشين عن اللي هو بيعمله. بعد كده بتقول له الحكمه الاخيره اللي المفروض انج يستخدمها، بتقول له ان العدل هو اللي هيجيب السلام. ودي كانت كل لقطات في كورا وانج اللي ظهرت فيها كيوشي، مستحيل تلاقي لقطات تانية هي ظهرت فيها غير اللي انا قلتهم دول. كيوشي هما ما اتكلموش عنها كتير، لكن ممكن يكون في الكوميكس اللي منزلينها بعد الروايات او الحاجات اللي هما بينزلوها غير المسلسل اكيد اتكلموا عنها. وبس كده، لو عجبك بقى الفيديو متنساش تعمل لايك واشتراك كده يعني. ها، سلام.